افتح الطريق يا ابني للكابتن سيد ابو العمايم ابو احمد، يعني اسد المحلة عشان داخل. تعليماتك يا باشا. ومهما مدحت لن يكفيني كلام لانه هرم. الكابتن سيد ابو العمايم رجل الاعمال المحترم واسد المجالس العرفية، اللي بيرجع الحق لاصحابه ويسند المظلوم والضعيف مهما كانت المسؤولية. رجل المواقف اللي في الخير دايما تلقاه، محبوب مع الكل وده حب من الله. التاريخ يشهد له من ايام اخواته الشهيد احمد ابو العمايم والشهيد محمد ابو العمايم رحمة الله عليهم. ويا جبر طمن الحبايب ان اللي اتربى على الاصول موجود مش غايب. اساميهم محمولة على الاكتاف حتى لو كان الشعر شايب. بقول الكابتن سيد ابو العمايم ابو احمد اسد المحلة، والراجل المناسب في المكان المناسب يا ولدي حتى لو كانت المواقف ضلمة. وابن اصول حتى لو جر عليه الزمان بيفضل ابن اصول لانه راجل في اي مكان. شكر وتقدير للصاحب الاصيل المستشار امجد الصايغ، السند والاخ ودايما افضل صاحب. الصاحب الوفي عمره ما يكون بياع، ده في الشدة ما يختفي ومعاك دراع بدراع. بقول الكابتن سيد ابو العمايم اللي لو تهب الرياح على جبل فلا تهتز الرمال، فإن الريح إن هز جبل لا يهتز أسد المحلة لأنه من نسل الرجال. وكمان الأستاذ جميل أبو العمايم والأصيل أصيل بيبان في كل الشدايد، ومن نسل الرجال اللي يشرف. الهيبة والكرم عنوان، وأول ما بقول الأستاذ جميل أبو العمايم يبقى راجل في أي مكان. اكتب يا قلمي وعبر واوصف الرجال، ده الكابتن سيد أبو العمايم ما يتوصفش، ده يتعاشر يا خال. وسقوف المرجلة جدرانها متأسس، والراجل بيطلع راجل لأن الرك على أبو العمايم في التاريخ أسس. تحياتي للكابتن سيد أبو العمايم رجل المواقف وأسد المجالس العرفية، اللي بيرجع الحق لأصحابه ودايما قد المسؤولية. موال للشاعر بدوي الصعيدي حصريا على راديو اف ام. موال للشاعر بدوي الصعيدي حصريا على راديو اف ام.